تعرف السبب الرئيسي اللي اخذوني عليه شنو؟ ايه. بعض الاشخاص اللي موجودين عندي محتواهم زفت، اخذوني على هذا الشيء. قلت لك انا من طلعنا، قلت لك هذا الولد اسمه، خلينا نقول اسمه علي الخالدي، قلت لك هذا الولد راح يدمرك. اي والله. قلت لك لا تطلع وتجيب لي ذول، استغفر الله. لا يا اخي، فهمت، هواي اكو ناس صارت ضدك من جماعتك المقربين. بعد فكر فيهم يمك. ما اعرف محمود، كل شيء بين، انا استفاديت من هاي الفوتة. سبحان استفاديت. الله، الله سبحانه وتعالى إلى بيها سبب، سبحان الله. والله العظيم عرفت كثير ناس محمود، عرفت ناس يمشون معايا 24 ساعة، ونتغدى ونتريق ونتعشى سوا، بس فتت نزلوا علي منشورات يعني ما تنحكي اصلا. عادي، شوف انا قالوا لي باوع، شوف انا قالوا انا من النوع اللي ما اخاف، الحقاني ما يخاف. انا جيت قالوا لي من تنشر منشور هناك مطعم ابو جنه، من تطلع يلا تنشر. انا سويت، قلت لهم ما يخاف، رحت فتحت بث بالكازينو وظليت ساعة كاملة فاتح بث.